كان فيه قط فقير وما كانش عنده شنطة يحط فيها كتب المدرسة. كل يوم زمايله بيتريقوا عليه وبيضحكوا. رجع البيت زعلان وعيط كتير، خصوصاً إنه معهوش فلوس يشتري شنطة. لكن بدل ما يستسلم قرر يشتغل. ابتدى يلم البلاستيك ويبيعه، واشتغل كمان في البناء يشيل الطوب، وباع فراولة ودونتس في الشارع. بالتعب والإصرار جمع فلوس كتير، وفي يوم راح يشتري الشنطة اللي كان بيحلم بيها. رجع المدرسة وكل القطط اتفاجئوا إزاي قدر يشتريها.